تحذير: البودكاست ده بيقدمه شخصية مريضة جدا، فكل الأسماء اللي هتتذكر سواء لشخصيات أو لأعمال فنية في الحلقة دي فهي حاجة من وحي خياله تماما، وأي تشابه بينها وبين الواقع فهي صدفة غريبة وعجيبة جدا وغير مقصودة. والأهم من كل ده إن البودكاست 18+، فياريت لو سنك صغير ما تتفرجش عليه وربنا يستر. وهو بيعمل كده، هو كان بيحاول يقدم مبررات. انا شايف ان هو مال للاستعطاف اكتر، في حين ان دي شخصيه بشعه شريره ناقص تاكل مال يتيم. فاروق شايف ان هو ده خلاص الكلام. انا عايز اقول ان العيون ريهام عبد الغفور بتخوفني. موضوع اللبناني ده طلعته عين امي. الحمد لله على السلامه. خلاص خلصنا. أنا شايف هتتجوزي زي يعني ايه؟ هتتجوزي لك واحد من المشردين اللي انت بتلحقيهم شبه ابطال الاساطير القديمه اسمه علي كلاي. انا اتجننت. جو اند وين، يو ار ماي هيرو. ذكي قوي علي من اذكى ناس في الدنيا. انا شاكك ان روح اتقتلت. لو كمل على المستوى دوت ممكن يبقى احسن من العين سحريه. وانا عايز اقول ان انا موهوم ومنبهر جدا بسبب. اهلا بيكم في حلقه جديده من بودكاست حنيكه سينمائيه فارغه. انا شهاب وده فاروق. ازي حضرتك يا فاروق؟ عامل ايه الاخبار؟ احنا اتنين بنحب السينما جدا، ذاكرناها شويه، لنا شويه تجارب شغل، فقررنا ان احنا نعمل بودكاست عشان نطلع نفش غلنا شويه ونتكلم عن الحاجات اللي بنحبها واللي مضايقانا، وفي نفس الوقت نستعزز عليكم ونعمل نفسنا فاهمين. واحنا ولا حاجه عشان نخلص بقى من موالد احنا ولا إحنا حاجه مين؟ يا عم. احنا ولا حاجه. انا نعمل حلقه بعد رمضان مخصوص عن الموضوع دوت، بس ما علينا. احنا ولا حاجه يا سيدي. احنا ناس حاقده كارهه بصرم. انا زود بصرم دي عشان كانت والله العظيم بصرم دي كتبت لي كتير قوي. ماشي. بصرم انت بصرم دي كتبت لي كتير قوي. فتمام انا بصرم واي حاجه انا وحشه ده عشان انا بصرم. تمام. يلا بينا. نحب الاول نقول ان الضرب لسه شغال، القتل لسه شغال، الوضع في فلسطين سواء في الضفه او في غزه كارثي، وضع أسوأ من قبل 7 أكتوبر بكتير. الكيان المحتل كل يوم بيزيد بجاحة، كل يوم بيزيد عدم اكتراث لأي حاجة في الدنيا، وكل يوم بيستبيح الأرض والدم وعرض كل حاجة، بيعمل كل حاجة كل يوم. فوسط التعتيم الإعلامي اللي بيحصل من بعد الحرب اللي موصل لنا إن الدنيا هنا خلاص بيس والحرب وقفت بتاع، الدنيا مش بيس، الناس دي لسه بتموت كل يوم. فنفتكر إن إحنا في العشر الأواخر في أيام مفترجة، ندعي لإخواتنا، ندعي على إسرائيل، ندعي على أمريكا، خليها 2 بقى المرة دي. ونحب نقول دايما أبدا إن أمريكا وإسرائيل. حلوة دي صح؟ نزودها دي ولا الحاج ترامب يتضايق ويفعل لنا؟ ترامب اتجنن يا اسطى. ترامب اتجنن. جامده فشخ. ترامب خلاص اتجنن. ترامب شعرها الحين. ترامب خلاص اتجنن. طيب عبد الرحيم قالها بجد يا عم تلاقي اي ولا حاجه. هي يا شكلها اي بس. يا اسطى انا بسمع اغنيه نارين، اغنيه بسمعها عندي، اغنيه نارين بتاعت توليد بصوت عامر منيب الله يرحمه. تحفه اي بس تحفه. ماشي. بس شغالك في العربيه واحنا رايحين. المهم النهارده احنا جايين نعمل ايه؟ حاجه نتكلم عن مسلسلات النص التاني. معلش تشكيله كبيره لان احنا الحلقه اللي فاتت خلاص فندنا ايه اللي هنشوفه ايه اللي مش هنشوفه. فتعال نبدا بخناقه الحلقه اللي فاتت. نهايه الحلقه اللي فاتت. نهايه وخناقه الحلقه اللي فاتت. طب عشان ندي بس الكونتكست احنا بنتكلم على ايه. انا كان عندي مشكله مع حكايه نرجس كنا اتكلمنا فيها في اخر الحلقه اللي فاتت، ان انا شايف ان هو بيحاول يستعطفني مع شخصيه ريهام عبد الغفور بطريقه كليشيه قوي او مبتذله قوي او تنفع مع شخصيه هي اللي انا المفروض اتعاطف معاها واحبها واحس بوجعها. وهو بيعمل كده، هو كان بيحاول يقدم مبررات. انا شايف ان هو مال للاستعطاف اكتر، في حين ان دي شخصيه بشعه شريره ناقص تاكل مال يتيم. فاروق شايف ان هو ده خلاص الكلام. بس بص يا فاروق كالعاده اتفضل احكي لي. طيب. ايه اخبار حكايه نرجس معاك دلوقتي؟ في حد بيرن عليك مش عارف ليه. لا ده منبه، كنت المفروض يصحيني الصبح بس انا ظبطته 2 بالليل. المهم بص يا ريس، انا عشان اوضح وجهه نظري من غير ما نخش في نقاش وخناقه تاني اتخانقنا خلاص، عارف انت هتقول ايه. انا عايز اوضح للجمهور عشان في ناس ما فهمتش انا بقول ايه. تمام. فاروق كان بيقول ان انا ازاي هقدم دوافع لشخصيه واعمل لي مشهد من غير موسيقى حزينه، من غير المونولوج العاطفي، من غير سلومو. تمام يا جماعه. هل انت مش عارف دوافع هايزنبرج؟ عارفها. هل عملنا كلام مع هايزنبرج وقعدنا نستعطفك عشان تحس بهايزنبرج؟ لا. هل انت مش استعطفناك في هايزنبرج؟ جبنا مشهد حزين لهايزنبرج بموسيقى حزينه وعناي حزين شغال ورا؟ يا ده انت شفت بريكنج باد غير اللي انا شفته. تمام. هل
استعطفناك مثلا مش عارف اجيب لك مين فيلنز ثانوس. ايه ثانوس ثانوس ما كانش معمول بالشكل ده. ثانوس ما كانش معمول بموسيقى حزينه بالرخص ده مشهد رخيص. ثانوس احنا وضحنا وجهه نظره وخلينا في شويه تعاطف معاه بس مش بالطريقه دي. ده وبداية بيشحت Endgame. مني تعاطف. ايه بداية اند جيم عملوا ايه مع ثانوس؟ اند جيم كان خلاص عمل اللي عمله وقاعد فوق قاعد بيعمل، ايوه جابوا مشهد ليه وهم رايحين يموتوه. ايه المشهد؟ ما هو قبليها فشخ الكون. فانت ازاي ده تبرير؟ مش عايزين نتخانق كان قاعد انا بيزرع. بجيب لك امثله، قول لي امثله. في كام يا اسطى في كام فيلن عدوا علينا. في كام فيلن من فيلنز باتمان. الجوكر كده ده موضوع تاني. بس انا بتكلم عن بتكلم عن بنجوين عملوا له مسلسل كامل يشحتوا المسلسل كامل كانوا بيشحطوا عواطف. أيوة. مشاهد يا اسطى ده اخر حلقه الناس بتقول لو ما قتلش الواد كنت هبقى معاه، وكنتش هبقى مش عارف ازاي في فرق بين اكرهه ضد انا باتمان. مش معترض ان انت تخلق تعاطف مع الشخصيه الشريره. انا معترض على الطريقه. انا معترض على رخص الموسيقى بالمونولوج. ده مونولوج يليق بالبطل، ما المونولوجش يعني ده مش مونولوج باسلوب اخراج يليق بشخصيه انت مخليها بتعمل اللي ما يعملوش الشيطان. مش بالاسلوب ده، مش بالاسلوب الاخراجي ده. احنا في 1000 فيلن شفناهم في 1000 يا سيدي. نو كانتري فور اولد مان يا سيدي. نعدي على ايه؟ افلام 3/4 افلام كيوبريك يا سيدي. نعدي على افلام مارتن سكورسيزي. عدي على اي فيلن. عدي على مش عارف انا النقطه ان انت كل ما بتجيب ريفرنس بقول لك ان هو عملوا كده بالظبط. ما عمل يا اسطى في عملوا كده. هو هيت ما عملوش كده. ايه المشهد اللي في هو بريكنج في باد؟ انا يا اسطى دون كورليوني اصلا. دون كورليوني نفسه. دون كورليوني احنا هو انت دون الشرير. كورليوني بعتبره الفيلن في حدوتنا. ما هي بقى دي اللعبه. هو عشان هو يا اسطى ده راجل عصابات، يعني ده راجل مافيا. بس مش هو الفيلن بتاعك. قائد المافيا. الفيلن بتاعك اعداء القائد المافيا ده. ما هي دي الفكره، المخرج بقى يلعب عليك براحته. انت نرجس هنا هل هي مش الشرير في حدوتنا؟ هي شريره يا ابني. طيب ما ده هل اللي دون بقوله. كورليوني في الحدوته هو الشرير ولا هو البطل؟ بالنسبه لي مايكل انا بالنسبه لي انا هو الشرير. بيتحول لفيلن في الاخر واحنا بنتفرج معاه بالتعاطف وبنفهم دوافعه في الاول. هل انت مش بتشجع مايكل ان هو يعرف يرجع حق ايوه أبوه؟ لان انا لو هل انت بتشجع نرجس؟ انت قلت ايوه بتشجع مايكل. هل انت بتشجع نرجس؟ لا طبعا. فاهم انا بتكلم في ايه؟ فهو هنا انا مش الفيلم بشجع بتاعنا. انا ممكن اشجعه على الاحداث لان المخرج باصص لي من الزاويه بتاعته، فطبيعي. زي ما قلت لك انت الريفرنس اللي انت جبته بنجوين معمول له كل الطرق وكل المونولوجز وكل الكلوز. انا مش بتكلم على وكل بينجوين مسلسل التبريرات ذا وكل بينجوين يا اسطى. حاجه. انا بتكلم على بينجوين مش مسلسل ذا بينجوين. انا بتكلم عن شخصيه ذا بينجوين. انا ما شفتهاش في الكوميكس فانا بتكلم على المسلسل. انا ما بتكلمش عن مسلسل ذا بينجوين عشان مش ما ايه الريفرنس؟ احنا بنتكلم في السينما دلوقتي. هات لي حاجات سينما او دراما. انا بحاول اجيب لك حاجات انت اللي قايل الريفرنس. ماشي. قلت لك هايزنبرج يا إيه ابني المشهد؟ عمل له كل حاجه. ده واحد عنده كانسر وجاي وعشان انا ما يعمل بقولكش واحد ملوش اتنين دوافع. تلاته. ايه المشهد الحزين اللي قدمناه بناي حزين شغال ورا طيب، هايزنبرج؟ كل المشاهد بتاعته مع مراته كانت بتعمل فيها كده ايه قول لي مشهد. ومع ابنه. مشهد يعني ايه مشهد اتقدم بالاخراج ده. يعني احنا بنتكلم على الحلقه الثالثه في مسلسل حكايه نرجس. المونولوج بتاع هو انا ليه ما بقاش ده المونولوج اللي انا عندي ده المونولوج اللي قافلني من المسلسل كله. تمام. لان انا شايف ان هو اخرج بطريقه وحشه جدا. قول لي بقى ايه المونولوج المشابه لده؟ قلت لي مشهده مع مراته. قول لي مشهد. قول لي مشهد مع مراته اتعمل بالاسلوب ده. يا ابني الموسم الاول كله مبني على هذا الاساس. الموسم الاول هو هنا ما كانش شرير، كان بيتحول للشر بعد ما بقى الشرير، بعد ما بقى هايزنبرج مش هو والتر وايت. ايه المشهد؟ لما ضاع فلوس. ده مشهد كان بموسيقى حزينه. ده كان بيصوت وبيتجنن. ده مشهد بموسيقى حزينه. موسيقى بكلوز اب بسلو موشن بكل حاجه. كلوز اب ايه ده؟ كان معمول له فريمنج. ايوه اتعمل له فريمنج وعمل عليه شويه بقى كلوز يا حبيبي. اتعمل وعيط وحزن واتكلم مع مراته وكل الناس كرهت مراته. انا دلوقتي ومشهد البيتزا وهو راجع من البيت في اول موسم وهو بيرمي البيتزا. ده اتعمل بموسيقى يا اسطى. انت اتعمل بطريقه كده يا اسطى. انا حاسس ان انت مش فاهم بكام اي مشهد. والله فاهم بكام اي مشهد في حكايه نرجس. يا سلام. انت مش قلت مشهد اللي بعدها راحت قعدت عند الاولياء وتدعي. ايوه. مشهد البيتزا او مشهد الفلوس ويرز ماي ماني سكالر. المشهد دول شبه المشهد بتاع مونولوج. هو انا ليه ما بقاش هو انا ليه يعني؟ انا مش بتاع هم عبد الغفور عامله دور عظيم. انا بس منفعل شويه. يعني منفعل عامله دور عظيم عشان ما حدش يفهمني بقى بيبرر. عشان بجد يعني انا هشكر فيها دلوقتي. تمام. هو ليه ما بقاش عشان يعني معيش فلوس. عشان فقير. هو ايوه. ايه الاستعطاف ده؟ ايه يا جدعان؟ احلبني مشاعر يا اخويا. انا حاسس دلوقتي ان انت برضو بتتكلم على نفس الارجيومنت اللي اتكلمنا فيه قبل كده بتاع ان مثلا في همنت لما اتكلم عليه مهدي وماهر وقالوا نقطه ان ده بيستعطف. هو ما بيستعطفش، فهي وجهه نظر بس.
هو هنا بيقول ان هو شحت مني عواطف، واحنا الثلاثه انا وانت وعلاء مش شايفين إنه قلنا شحت، العكس مش شايفين إنه تماما. شحت عواطف. فانا بقى نفس الفكره هنا، انا طيب. مش شايف ان ده شحت عواطف خالص. انا شايفه انت شايف انه شحت عواطف. عواطف رخيص ما ينفعش يحصل مع شخصيه. انت حتى يعني كل شخصيات الفيلن اللي بتقلب فيلن اللي هو الانتي هيرو، هايزنبرج زي ما قلنا، اسمه ايه، كنا قلنا مثل ثانوس تاني، قلنا ثانوس دون كورليوني. مايكل كورليوني، مايكل. تمام. ماشي. كل دول لما كنا بنشهد مشاهد تعاطف معاهم كان بيبقى في المرحله اللي هم واقفين على خط بين الخير والشر. نرجس فشخت الخط ده خلاص. لا في الحلقه الثالثه كانت عملت ايه اصلا غير كانت لسه ما خطفتش باين ولا ما كانتش خطفت؟ خطفت، بس كانت لبسته ان هو طيب العقيم. يا اسطى ده في أول دي خط. حدث صغير لسه. ده حدث صغير، اتجوزت الواحد اللي بيحبني اللي مدلوق عليا، ايوه وعملت مش تمثيلية. بالشر اللي جاي، فهي كانت لسه تعاطف معاها اتكرر تاني، بس ما علينا اتكرر تاني لما كان الولد هيموت. ما علينا. وبعدين على فكره النقطه اللي انا طلعت وقالت ان الولد ده كان هيموت لو انا ما جبتوش، ميك سنس بالنسبه لها جدا. الولد كان هيموت فعلا. تمام. فهمت الفكره؟ تمام. ده تبرير حلو كمان، يعني ده تبرير لذيذ أنا جدا، مش كمان وهي عارف. اقنعها كتير اصلا كشخصيه، بس هو ما استرسش عليه قوي. طيب حكايه نرجس بالنسبه لي تحسن عن وجهه نظري عنه. اوكي. عشان نخش بقى في كامل الحلقه دي. حلو. انا مبسوط ان احنا طلعنا من حشر كريم عبد الغفور. انا كان عندي مشكله كبيره ان إن احنا في باقي اول الشخصيات 5 مش معانا. حلقات الشخصيات دول مش معانا، احنا قاعدين. انا فاهم انها حكايه نرجس، بس مش معنى كده ان مفيش شخصيات في العالم غير نرجس. ماشي. تمام. احنا كنا محشورين مع ريهام عبد الغفور، حاسس ان انا في اوضه متر في متر مقفول عليا معاه، وقاعد كده مجبر اتفرج على كل اللي بيحصل. انا بحب ده قوي، بس كم ريهام عبد الغفور انا تمام، بس انا كنت عايز اشوف حمزه، عايز اشوف حمزه، عايز اطلع بالعالم، عايز اشوف برسبكتيفز ثانيه بقى شويه. خلاص اتخنقت، يعني ده يحصل حلقه حلقتين، مش يحصل 5 حلقات يا راجل. اطلع بره الشخصيه دي شويه. طلعنا براها شويه، نتج عنه ان احنا بقى عندنا اخت وصراع. خط الاخت، تمام. خط جوز اختها اللي هو هما الاتنين على بعض. ظبط الاحداث جدا ونقلنا، وابتدت الاحداث تتحرك اسرع. خط حمزه العايلي، وان هو ابتدى خلاص يبقى فيه كاركتر ديفلوبمنت، ابتدى نشوف كاركتر ديفلوبمنت حمزه العايلي. ده بسطني. حلو. ان انا خلاص انا كان عندي مشكله، قلت لك انا حاسس ان انا مخنوق قوي مع نرجس، عايز اطلع بره شويه، عايزين ناخد بريك، فاهم. ريهام عبد الغفور، هل ده احسن اداء نسائي شفناه طبعا السنه دي طبعا في الموسم الرمضاني ده؟ ثواني من كتير. كده كده المفروض كل سنه ريهام عبد الغفور بتنزل. اقعدوا انتوا على جنب. مين الوحيده اللي بالنسبه لي بتنافسها اقرب واحده نفستها؟ مين؟ منى زكي في تحت الوصايه ماشي كرمضان. اوكي. وفي لعبه نيوتن دي الوحيده. لا دي اقرب من تحت الوصايه أقرب. ماشي. فاهمني؟ دي اقرب دور كان يعتبر ينافس نرجس دلوقتي كأداء. انا عندي حد والله ممكن ينافسها شويه. لحظه غضب كانت جميله برضو بصراحه. جميل، بس انا عندي حد ينافسها الموسم ده. الموسم ده هنجلة. طب كويس ماشي تمام. اكيد بس فعليك هي لاي. بس اكيد اكيد استاذه در في عليك لاي طبعا. استاذه در انت عليك لاي، ده انت حته عليك لاي النهارده، ده انا يا نهار اسود على اللي هسمعه لك النهارده، انت مش جاهز. انا جاهز تمام ما تقلقش. طيب نرجس كمل. طيب انت ايه رايك في الاسلوب الاخراجي وفكره مبسوط. التوتر المرعب اللي انت بتبقى موجود فيه طول المسلسل؟ مبسوط. انا يا اسطى ببقى قاعد، دي الشخصيه الشريره وبتعمل اكت مرعب بالنسبه لي وغلط جدا ويا رب تتمسك، بس انا ببقى قاعد انا متوتر لها بشكل مرعب. استاذ سامح حلاق بيخلق تنشن، وبيفضل كل شويه يعمل حركه ان هو يحسسك ان هي هنفك التنشن دلوقتي، فانت تبدا اللي هو خلاص خلصنا، هوب لا لسه احنا لسه في خازوق تاني هيطلع دلوقتي يخليها مزنوقه اكتر. خلاص اهو الدنيا بتتحل هوب لا لسه التنشن شغال، فانت قاعد انت اصلا كل ما يعني انا ما بعرفش اخد نفس، فقدت الثقه اللي هو لما بتتحل بقى بالظبط. بجد انا قاعد مستني ان يحصل مشكله جديده دلوقتي خلاص. احنا بنتكلم بالمناسبه لحد الحلقه 10 عشان الناس تبقى احنا عارفه كل اللي احنا هنتكلم فين. عنه النهارده كامل لحد حلقه 10. نهايتها كانت ان هي دخلت بالولد الثالث. انا عايز اشيد جدا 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 بتامر نبيل، اخو جوز اختها. ماشي. انا كارهه، انسان وضيع عبقري. يا ابن اللعيبه، عبقري. وضيع بكل عبقري. معنى الكلمه، عاملها حلوه قوي. عبقري. اه عبقري. انا عاجبني قوي بس على فكره بادي لانجوج اكتر حاجه، اكتر حاجه جامد فيها هي البادي لانجوج، مش الكتابه مش الكلام التاني. البادي لانجوج مرعب بالنسبه لي. التوناليتي كده كده بتاع المسلسل كلها انا قلت لك عليها، حتى عارفه عبد الرسول قبل ما تموت ايه ده، فاهم؟ فنايس كمل. يعني هو في مشاكل كتير قوي كان ممكن يقع فخ ان هو يأفور او يزعق او فاهمني بالظبط. لا توناليتي هاديه، لا توناليتي وضيع. ثعلب، شخصيه حقيره ما تقلهاش من رجلك، تمام. فشخ. يعني عامل اداء استاذ تامر نبيل، عامل اداء عبقري في حكايه نرجس. مين اضعف حد في المسلسل؟
سربرايزنجلي حمزه العيلي من وجهه نظري، وانا بعشق حمزه العيلي. انا شايف ان اخوه برضو مش بعيد عن انه يبقى من اضعف الناس. اخوه ما عندوش مساحات، يعني اخوه ما قداش، بس هو ما عندوش مساحات اللي هو يأدي فيها مشاهد. حمزه العيلي عنده مشاهد، يعني انا حاسس ان هو حمزه العيلي هو بيمثل حلو، بس هو مش اخراجيا، انا حاسس ان كان مش مساعدين. انا حاسس ان معاك هو مش احسن. حمزه العيلي ولا ريهام عبد الغفور؟ ريهام تمام. حمزه العيلي ولا تامر نبيل؟ حط اخوه، ما هو تلاقي كام شخصيه تحت حمزه العيلي. فاهم قصدي؟ اخوه اضعف شويه، ابوها اضعف شويه، سماح انور، عشان دول شخصيات ما لهمش، بس هي مش في الصوره قوي. عارفه عبد الرسول قبل ما تموت احسن من حمزه العيلي. ميك سنس طبعا معاك. فاهم قصدي؟ فانا ده بس اضعف شخصيه كتمثيل لحد دلوقتي، ومع ذلك لما بقول حمزه علي اضعف شخصيه تمثيل فانا بتكلم عن ليفل عالي قوي. بالظبط، هو اقل واحد في الليفل العالي ده، مش هو انه وحش، هو اعلى من حاجات تانية كتير قوي. يعني اعلى من مسلسل كامل لو جمعنا سنه على بعض هنطلع بكبده نيه، بس هنجيله دلوقتي. انا كنت بكلمك على الحته. طيب رجعنا تاني للمشهد، نفس المشهد، هي بتروح تنقي مكان زحمه عشان تخطف من العيال، والمره دي قابلت صدام واتعمل باحسن طريقه ممكن. ايه رايك فيه مقارنه بالمشهد التاني اللي كان خطف؟ انا عايز اقول ان عيون ريهام عبد الغفور بتخوفني. هي ليها وش كده بتديه، شفتوا هي بتعمل شيطانه. انا شايف شيطان، مش شايف واحده ست شريره، انا شايف شيطان لابس واحده ست. بجد ريهام عبد الغفور عامله اداء مش طبيعي. حقيقي. انا حتى اللي بقول لك ممكن تنافسها لسه محتاجين، يعني محتاجه تعمل حاجات جامده قوي الحلقات الجايه عشان اقول انها تتفوق عليها. انت بتتكلم عن سلمى ابو ضيف. بتكلم عن سلمى ابو ضيف طبعا. سلمى ابو ضيف عامله اداء عظيم في عرض وطلب، بس ريهام عبد الغفور لحد دلوقتي اللي بيحصل هنا لا اكتر بكتير. ريهام عبد الغفور هي احسن احد بكتير. الموضوع هي بتقلب متطلب يعني هي في مشهد محتاجه تكون قمه الوضاعه وقمه الحب والحنيه في بيت جوزها، وبعد كده هي الوضاعه التواضع، مش التواضع، الله يخرب بيتك يا ابني، وضع جاي من وضع كده اللي هو الشام. في جمله عايز اقولها الوضاعه دي هي بتعملها في مواقف تانية. طيب. بس هنا هي بتبقى حنينه ومتواضعه. خلينا هذه جمله عادي معلش. اوعى تقطعها، لازم تتاكد عشان احاول احطها في الشورت معلش. في مشاهد مطلوب منها تبقى قمة الهداوة، قمة التواضع، قمة الحنية، قمة الحب، وبعديها على طول هي مش مطلوب منها تبقى شريرة، بس دي شخصيتها الحقيقية، فبتطلع شخصيتها الحقيقية دي وبتبقى فيها ملامح وجهها اكنها اتبدلت. بص عليها وهي بتقنع حمزة العيلي انها تروح تخطف الواد، وبعد كده بص وهي بتخطف الواد ملامح وشها عامله ازاي. يا اخي وهي لابسه النقاب ده عينيها من تحت بتخوف. شكرا. بص عليها وهي بتهدد جوز اختها، بص عليها وهي بتخليه، هي باين ان هي انا هديك فلوس بس مش عارف اخد ايه. ده مش يعني كل ليفلات الشر متحركه معانا رينج من الاداءات المطلوب منها دلوقتي. انا مش لازم اكون الشيطان، بس ممكن اكون شخص سيء قوي، ممكن اكون شخص وضيع، ممكن اكون الشيطان. فهي معاها رينجز من الانفعالات ومن البادي لانجوج ومن نظرات العين بتقدر تتحرك فيهم. وانا ما بشوفش ممثلين كتير يقدروا يعملوا الليفلات دي، اللي هو ممكن يجي واحد اوفر اكت او مش اوفر اكت، هو بيروح لناحيه اكتر من اللي متطلبها الموقف، او هو ما عندوش، وعنده يا طيب يا متوسط يا شرير. هي لا، عندها جوه كل رينج من ده 2-3 تانيين. انا ما فيش حاجه مسطره، ما فيش حاجه بتتعمل في رمضان او مسلسل بالذات، مش هقول سينما، دراما بالذات، اشوف فيها وش جماعه على الفيلم ما اروحش ابص عليها. ده حقيقي. طيب عندك كلام تاني تقوله؟ انا عندي مشكله بس مع الخط بتاع نقطه اختها لما الدكتور قال لها ان في حاله الولد لما كان عنده الصفرة وكان في المستشفى، وهو الدكتور قال ده الولد ده بقى له شهر ما عملش كده، والتانية قالت ده لسه مولود ده اول امبارح ولا من كام يوم. فالكونفليكت اللي حصل هنا ان اختها تاخد بالها بشكل واضح وان هو يسترسوا عليها، كنت محتاج يحصل. انما هو ما حصلش عشان بس زي ما انت قلت يتبني بعد كده انما تشوفها مش. ما انا ما قلتش، انا قلت لك في التليفون مش قدام الناس. تعال نقولها دلوقتي عشان نرجع نكمل. عشان انا اللي بتقول لك قلت لك في التليفون، فاهم الناس مش فاهمه اللي قلت ايه. هو انت ليه ما بتفهمش ان انا عايز اقول اللي انت قلته؟ يا عم بديك الكريدت حتى اهو. يا عم اللي انا قلته في التليفون ان هو قال بالظبط. انا كنت بساله على الحته دي ان انا شايف المفروض كان يسترسوا عليها، بس ده بنوها ان هي بعد كده اختها ما اتفاجئتش قوي لما دخلت عليها وما لقيتش معاها، كانت لسه طالعه من الشاور فبطنها مش لابساها. فهنا مش شايف ان هو احسن استخدام ليه. انا شايف احسن استخدام لان ده برر. يعني احنا لو هنقول ان المشهد ده ما كانش عدى، كان المفروض اختها تتصدم صدمه غبيه جدا لما تشوف بطنها مش موجوده. هي عارفه ان اختها شريره وعارفه ان اختها بتقدر تعمل اي حاجه، بس صدمه ان انت مش حامل كذا مره، لان دي عادوا استخدامها تاني فين؟ جوز اخو اللي هي زينب. لما الولد الصغير قال لها ده كانت قلعه بطنها،
هنا استخدموها وبدات تشك وبدات تتابعها، فهتعرف من نفس الطريقه. مشيتها غريبه في الشارع بتاع، بس هنا اتعمل حلو قوي اهي. هناك حسيت ان لا تاخد دايركشن تاني شويه. شايفها تعمل حلو. يعني انا لو في مشهد زي دوت والدكتور قال كده، انا هقول هو الدكتور ده عبيط، تعالى نشوف دكتور تاني يا بنتي، الواد لسه مولود من يومين، مش هشك في ان اختي خاطفه واد. لا هي كانت محتاجه جمله في النص تاني. ماشي، فهمتني؟ اللي هو سبحان الله ممكن يحصل وتمشي، او اختها تقول لها بره هو ايه اللي قاله ده، تقول لها يا عم كل واحد بيفكر بطريقه، فاهم؟ او الدكتور مش فاهم حاجه، في جمله ناقصه تخلي الموضوع يعدي دلوقتي. اصلا انا لو اختك وشفت الجمله دي انا اكيد هطلع اسالك، فاهمني؟ فاهمك. بس طيب حاجه تانية ناقصه، موسيقى تصويريه حلو جميله، ديكور زي ما احنا متفقين كده عظيم، اللوكيشن ديزاين مش اخراج غلطه، اخراج كويس، اخراجيا كل حاجه معانا تمام، كل حاجه كويس. لا مسلسل تقيل وانا مشكلتي معاه كانت في مرحله السيت اب بسبب موضوع شحت العاطف ده. لما عدينا ودخلنا في مرحله الكونفليكت من قصتنا، اللي هو لو اعتبرنا ان ده فيلم فده الفصل الثاني من الفيلم ده، انا كده تمام خلاص. حلو متفهم. المسلسل اللي بعده نخش على النص الثاني، نهدي كده عشان الثاني ده كان حاجه كوميديه شويه. بجد الكلام عنه بيتعبني وانا بتفرج عليه. طيب النص الثاني هتبدا انت ولا ابدا انا؟ طيب انا بس هقول ان هو بيقول لي قبل ما نبدا تصوير انا بدات اقتنع باللي انت قلته شويه، فانا عايز افهم هو جاي منين. طيب انا جاي، انت قلت حاجه حلوه قوي البودكاست اللي فات. قلت انت عندك مشكله مع النص ان في غياب لعنصر التهديد. حصل تمام، وانا كنت مش شايف ده قوي. خلاص، انا كان عندي نقطه عجباني جدا في النص، ان انا كنت شايف ان لما الكوميديا بتقل انا لسه عندي قصه شداني بشكل كبير، عايز اعرف ايه احداثها اللي جايه، ايه اللي هيحصل. فانا تمام جدا مع القصه دي، كنت بشيد جدا ان ده بيك. تمام، ان الخمس حلقات بقى تاني لحد الحلقه 10، احنا اول 5 حلقات كنا بنعدي السيت اب، فغياب عنصر الشر او غياب التهديد، احنا عارفين من الشرير، بس غياب التهديد من جانب الشر في مرحله بناء العالم ما كانش فارق معايا قوي. تمام، اللي عمل مشكله معايا بقى ان احنا دخلنا في مرحله الصراعات وانا لسه الشرير مش موجود قوي، يعني موجود وبيهدد بس مش النص مش موجود، مش عامل يعني مش خايف. انا مش خايف على عصابتنا. الاثنين التو دايركشن اوف ثريت او الشخص الحاجتين اللي بيسببوا خطر، واحده منهم بقت رومانسيه معاه وبتهزر معاه وبتلعب معاه فمش فاهم ايه ده وبترقص معاه، والتاني بيلعب معاه وابنه بيبلفه، ابنه الصغير بيبلفه. فده الخطر زائد غياب الهدف. انا ده كنت قايلها مفيش هدف، احنا ما عندناش هدف. احنا عايزين نخلع من الالمان والالمان بتاع، بس هو هدف اقوى بكتير. الهدف بتاع اخويا بيتقتل دلوقتي وانا عايز انقذ اخويا. انا بقى جايلك في دي، ان انا لما الكوميديا قلت شويه في النص التاني، لا في الخمس حلقات لما الكوميديا قلت شويه في ال5 حلقات الباقيين من النص لما من الحلقه 6 ل10، لما الكوميديا قلت شويه في الحلقه 5 الحلقه 10 من النص التاني، انا هنا ابتديت خلاص انا بتفرج دلوقتي عشان اشوف القصه رايحه فين، وابتديت احس ان قصتنا مش رايحه في حته، لان مفيش شرير يحركها ومفيش حتى هدف واضح نشتغل له. احنا عايزين نخلص من الالمان ونجيب الورق اللي علينا وبتاع، بس يعني انا مش حاسس باي خوف. بالظبط. تمام، عندي مشكله تانية مع النص التاني. فاكر لما قلت لك ان انا مبسوط ان شخصياتنا كاركتريه بس ما بتبوخش في اول 5 حلقات؟ واخد فين بقى بالظبط؟ علوي ولا التاني؟ التاني اللي هو ضابط نظام. التاني لما زاد لا يعني ما يعني لا وفي حاجات كوميديه بقينا بنحلبها زي عن اللزوم. برضو قلت لك انا مبسوط ان حوار الكوميديا اللي بتطلع من شخصيه رسميه وظابط علوي عرفنا نوقفه امتى عشان ما يتحلبش. موضوع اللبناني ده طلعته عين امي، الحمد لله على السلامه. خلاص خلصنا، انا شايفه من بدري خلصنا، حلبناه. احنا كل مشهد يا نهار اسود ده كابوس، احنا كل مشهد في البيت هنقعد نهزر على نفس الحاجه، ان هم هيتكلموا لبناني ويتلخبطوا وهو بيتكلم لنا احسن منها فيقعد يعلق على اللهجه اللبنانيه بتاعتها. ما خلصنا. في حاجه هي ما اتحلبتش بس هي انا شايف انها سخيفه جدا احنا نهزر عليها. لا مش صعب. موضوع البنت الاجنبيه اللي بتتكلم عربي بكسر فبتقول يا دعوه امي، فاللي هو ايه ده يا دعوه امي جبتيها منين دي عسوله. فتمام، ده كوميديا يا اسطى اتعملت مع من تيك توكرز، اللي هو تعالى شوف صاحبتي الاسبانيه لما جبتها مصر تاكل حواوشي، يعني دي كوميديا. آلية بتعمل البتاع ده اللي هي بتاعت بنت يانيك بتاع ايوه بتاعت المدرب الحرس الاهلي. انت فاهم؟ فانك تاخدها تعملها. انا لسه مبسوط بالنص التاني، بس انا اول 5 حلقات كنت بقول ده احسن مسلسل كوميدي نزل في رمضان.
هي كلمه طبعا يتفوق عليه دلوقتي، محتاج يعمل ريمونتادا عنيفه. وهو ده اللي المفروض يحصل، لان دلوقتي خلاص احنا المفروض دلوقتي هيبدا الكلاش ما بين وجهات النظر بقى الكتيره اللي موجوده، ان ده عايز يخرج ودول مش عايزينه يخرج. انا حاسس ان المسلسل وفي ناس بيقفل عايزه تعمل. يعني. انت المسلسل خلص في حلقه 10، في حاجه ناقصاك؟ خلصنا كده المسلسل. علوي ورسميه رجعوا لبعض، بس. زقزوق خلاص. وده اللي على فكره اولموست هو تقريبا بيقولوا ان احنا خلاص دي احنا كده قفلنا، هم اولموست قفل. يعني عندنا كام خط مفتوح؟ استنى بس، هم كده بلفوا الالمان، بلفوا الالمان، والظابط خلاص ما بقاش مصدق ان هو الظابط النص، خلاص، الواد وهو الصغير بلفه. ومراته ما فيش حاجه مشكله كبيره بينهم وتصالحوا قبل ما يسافر، ما عادش فاضل حاجه، وهو بقى معاه فلوس كتيره ويعرف يشتغل لوحده، والظابط مش فاضل الظابط وبيدور على فاضل اسماعيل بس يتجوز البنت اللي بيحبها، افتتان. ماشي، افتتان، وزقزوق يعرف يطلع من الحته اللي هو دخل فيها دي بس. لا اولموست ما هو خرج، ما هي بقت بتحبه يا، ما بقتش بتعامله معامله الاطفال، وبقت بتدور له على شنب ولذيذ، فاولموست العلاقه دي تعتبر اتصلحت شويه. اولموست اتصلحت، اقصد في الاول هي كانت بتخليه مش عارف يتحرك، دلوقتي بقت سايباه فاولموست فعلا كل الخطوط ممكن نقول انها اتقفلت بنسبه كبيره. فاحنا المفروض نعمل ايه؟ انا قلت لك بص، احنا بقى الموسم الاول كان عندنا ايه؟ كل مكان كنا بنروح فيه من كل العوالم اللي عندنا، ايه اتخضيت؟ لا، كل مكان كنا بنروح فيه، اي سيت اب كنا بنروح له، من البيت، من المخزن، من الكباريه، من اي مكان احنا بنروحه، بيبقى فيه حاجات لذيذه بتحصل. دلوقتي البيت بقى ممل جدا كل ما يدخل فيه، كل مشهد في البيت مكرر ملوش اي هدف ولا ليه اي لازمه. القعده مع الضابط التاني ممله بشكل مستفز، مكرره وممله. بنطلع دلوقتي الحته بتاعت الضابط اللي عايزين يعرفوا منه مش عارف ايه طولت بشويه كويسين، ممكن تكون بدات كويسه وبعدين بوخت في الاخر. عندنا دلوقتي اللي بيروح مع القعده بتاعت الالمان، في اي حاجه جديده بتضاف فيها ولا اي اضافه؟ انا عندي برضو مشكله ان توفي كوميديته هي من اول المسلسل. خلاص هو شخصيه عارفه هي عندها لازمه ايه، هتفضل تقولها. هنفضل نعيد، فانا النص متضايق منه جدا الصراحه. المسلسل كان يعني قلت لك نهايه الموسم الاول كانت في حته عاليه قوي، هو بدا كويس قوي يا اسطى، وبدا نزل تحت شويه وبعدين دلوقتي خد غطس كده، فانا مش عارف بقى الحته الاخيره هتكمل الغطس ده ولا هتطلع معانا حاجه النص. انا مش بعامله معامله الوصيه، انا مش حاسبك على الكوميديا بس، بحاسبك على القصه. يعني انت لما الكوميديا بتقع منك انا مش متضايق قوي. لا انت لكن القصه الوصيه كانت رشاش افيه. الوصيه قصه مين يا باشا؟ صلي على النبي، يوم 30 يتيم 30 حلقه اخلاق، ده القالب وده السكتش، انت ديك على انك تضحك بالظبط. لا ايمن وطار هو احسن حاجه عملها الوصيه من الاخر، المهم يعني. بعد كده احنا دلوقتي معانا فعلا اخر 5 حلقات محتاجين نعمل حاجه مجرمه عشان ننقذ الموسم ده. وهرجع واقول ان انا بعد اللي انا كنت بقول ان الموسم الثاني من النص مطلوب، لان انتوا قفلتوا حلو قوي وقفلتوا على قصه محتاجه نشوف ايه اللي هيحصل فيها، والصراع بتاع الانجليز لحد ما الخطر بتاع الانجليز يمشي، فميك سنس ان نعمل موسم تاني. بس اللي حصل دلوقتي ده مش موسم تاني، ومش موفق خالص لحد انا عندي دلوقتي. سؤال، هل في اي مبرر ما يخليش النص يعزم البيت ده اتقدم وانا ما خدتش بالي؟ يا ابني ما هو ده بيته، ودي الرشيل اللي لازم يبقى موجود عندها. ايوه، ما يعرفوش ياخدوا اي شقه تانية يعني، يبعدوا عن الضابط اللي هو قبض عليه ويخلصوا من التهديد ده. ما قالوهاش ومش مهتمين، بس بيت، لا اصل بيت غسال بتاع فهو بيته، دي حته فتتنا، فهي مش هو مجبر يقعد فيه، ما هو دي مكانه، فهيغيروا كتير يعني. خش عليا على المتر سمير. المتر سمير، أنا الحمد لله. حاجه في المتر سمير عشان بس نوضح، فاروق هو انا شفت 6-7 حلقات منه امبارح كلهم ورا بعض، وان شوت كده. الكوميديا اللي نزلت من النص اتصبت كلها هناك في متر سمير حرفيا. حلو. بص انا اتفرجت على منه 7 حلقات. البريم السريع بتاع المسلسل احنا اتكلمنا الحلقه اللي فاتت. راجل محامي خلع، مراته بتطلقه، ومراته دي ماشيه ورا امها شخصيه كرتونيه زياده عن اللزوم، اللي هي كانت مرات ابو درش، ولا عارف انت ده الدرش اسمها ايه؟ سلوى علواء، سلوى عثمان تقريبا. الطريقه اللي بتتكلم بيها في المسلسل والطريقه اللي هي بتعمله غريب بشكل بيفصلني. المسلسل ماشي كويس قوي، اول 5-6 حلقات اتفرجت عليهم. مشكلتي الوحيده فيه انه هو القالب اللي هو محطوط فيه. يعني اي كوميديا تانية بتيجي من اي حاجه بيعملها بره نقطه ان مراته مطلقاه وان في خلع ومش عارف ايه، تحفه جامد فشخ. انا بضحك كتير قوي، اكتر ما ضحكت من هي كيمياء في اول 5 حلقات. انا عدد النكت ممكن ما تكونش مثلا هناك كان بتلاند واحده تخليك تقع على نفسك من الضحك وترجع المشهد وبتاع، هنا ما بيخلينيش اعمل كده، بس بيضحك عدد اكبر. توتا تقريبا ده احسن مسلسل شفت له كوميديا من وقت طويل قوي. ايه اخر مره توتا ضحكك فيه بره مسرح مصر؟ صح، مش عارف افتكر. فاللي بيعمله هنا انا مبسوط بيه فشخ، انا بيضحكني قوي.
بيضحكني جدا، بيضحكني بكل اللي بيعمله، بالبادي لانجوج بتاعته، بنظراته. في مشاهد كتيره بيبقى حد بيتكلم وهو نظراته هو ريفليكشن بس للنكته او ريفليكشن للحاجه، بيقدمها بافضل طريقه ممكن. فتوته برافو قوي اللي بيحصل في المسلسل هنا. كريم محمود عبد العزيز انا ما عنديش معاه اي مشكله، بيقدم كوميديا، بضحك على مشاهد كتيره ليه. قالب القصه بتاعت ان احنا عندنا قواضي مختلفه وبتاع، وبنروح نلف في كل واحده، والرقاصه اللي كانت موجوده في اول سيكونس والعلاقه بتاعته وخاله والجو ده كله جامد فشخ الولد. الكوميديا ذكيه جدا بالمناسبه، كوميديا ذكيه، ولما بيحاولوا يحطوا حاجات انسرتات دراميه تبقى ذكيه، ممكن تكون مش اكتر حاجه كرييتيف بس هي ذكيه. يعني في مشهد بتاع ولد صغير موجود عنده بيتدرب في المكتب بتاعه، حكوا بس الباك ستوري بتاعته جميله جدا وخلتني اتاثر، مع انه جوه عمل كوميدي. هو ولد صغير ابوه وامه كانوا بيتنازعوا على الطلاق، وامه قالت ان الرؤيه هتبقى في المكتب ده، فسيب الواد ده عندك ابوه هيجي يشوفه هنا. ما حدش جه، ابوه وامه سافروا وسابوا البلد وما يعرفوش هو فين، والولد ده بقى عايش هنا. دي بقى هو بقى متر سمير مشغله عبد عشان ما دفعوش فلوس القضيه. انسرت درامي كويس، والكوميديا اللي طلعت منه حلوه، وقفلوا بانش لاين جامد فشخ. فالمسلسل بالنسبه لي حلو جدا. في ناس بتقول ان من 6 ل10 مش احلى حاجه، بس انا لسه ما شفتش ده، فانا لحد الحلقه 6 انا مبسوط جدا، وهنشوف اللي هيطلع منه. بس هل بعد رمضان هتبسط لو رجعت اتفرجت عليه؟ لو شالوا منه الطلاق والله يبقى جامد قوي يا اسطى، والله جامد. بس لا مش حاسس مش ما يستاهلش ارجع له. ممكن لما اكمل اقول لك، بس لحد الحلقه 6 انا شايف ان هو انت هتكمله؟ انا مش هكمله. لذيذ، هو اللي بيضحكني اصلا دلوقتي. اصل انا مش هقعد اقبض قلبي النص بقاش يضحك، وبقى عندي نرجس وعرض وطلب، يا نهار اسود، سواد في كل حته. انا دلوقتي فانت ده انت هتضحكني. طيب خلينا قبل ما نضحك ناخد بريك ونرجع تاني. سؤال، هل انت جاهز؟ بصراحه لا. هل انت انا جاهز؟ خايف والله انا خايف. علي كلاي يا جماعه، علي كلاي. احنا وقفنا فين بقى الحلقه اللي فاتت؟ وقفنا ان هو استنى انا اسف، فكر. كان في فرح وهو راح غز روزيت غاز، وبعدين الراجل اتحبس، وبعدين هو دخل السجن لقى الراجل وروح اتقتلت، ماتت في الحادث. ما انا للاسف كميه الريلز اللي بتطلع لي من علي كلاي بسببك مش طبيعيه. مش قلت لك ما ماتتش. مش قلت لك انا حاسس انها ما ماتتش. ايوه قلت لي كده. المسلسل عنده الجرأه انه يخليها ماتت بجد ويبقى خساره وخلصنا. صوابع كتيرة من صناع هذا العمل تترفع في وشي، صوابع كتيرة طبعا، بس ما علينا. بص يا معلم، روح ماتت، سيب روح على جنب دلوقتي وركز معايا. معلم منصور متضايق من عزازي عشان عزازي ضحك عليه ولبسه ان علي ابنه، وفي الاخر هو طلع ابو علي. فاكر انت القصه بتاعت عزازي ومنصور دي؟ تمام. فعلى معلم منصور الليله دي فيها مشكله مع العربيات تقريبا. معلم منصور رايح عايز يقتل عزازي خلاص، فراح كده وقف في حته في العربيه وماسك مسدس، واقف كده على سقف العربيه، وعزازي داخل بالجردات بتوعه. مين اللي واقف فوق؟ منصور، الراجل الكبير اللي هو بتاع خلص الكلام. منصور واقف على العربيه يعني هو راكن عربيته واقف كده على سقف العربيه، عامل ايده كده فوق سقف العربيه عشان يضرب نار. طب ليه؟ انا اسف كمل، معلش. وعزازي داخل بعربيته من بيفتح باب فيلته وخارج بعربيته معاه الجردات، فضرب طلقه، طبعا طلقه طايشه ما جاتش في عزازي ولا حتى عدت من جنبه بس رموا عليه، فالبادي جاردات نازلين يجروا على ضرب الطلقه. معلم منصور وراح يقتل عزازي واقف بره العربيه مبطل العربيه واقف مثلا في بينه وبين مثلا عزازي ايه زي هنا مثلا باب الاستوديو هناك كده، تمام. فضرب الطلقه طاشت، فبيركب العربيه ومستني بقى يدور العربيه ويقفل الباب. والله الحلقه استنى انا كاتبها، الحلقه 21 الدقيقه 14 اقسم بالله ضرب العربيه وركب العربيه وعمال بايده كده تقريبا بيشد الحزام، انا ما اعرفش بيعمل ايه، عمال بايده كده لحد ما انجزوا بقى جردات، انجزوا مبطل. هو متخيل ايه؟ متخيل ان هو هيضرب نار على الراجل ويركب العربيه. بدور بطل العربيه ليه؟ انا رايح اضرب واحد بالنار دلوقتي وعايز اركب عربيتي واجري، مبطل العربيه ليه؟ فطبعا الجردات قفشوا. هو مبطل العربيه ليه وراح يموته بنفسه ليه؟ الجردات يا عمي مش عايز يعرف، يا عمي ما تمنطقش الدنيا مع روسي. انا كلب، انا راجل ويسخ. وركب العربيه في 4 ايام عمل، والله العظيم هو ركب العربيه. انا متاكد ان الجردات مثلا حركتهم كان بطيئه كاكسترا والمخرج معاه السعيد، والله العظيم دي 14 الحلقه 21 ركب العربيه وعمال يعمل بايده كده بيعوم مش عربيه تدور، مش مثلا يدور، مش تمام. الجردات راحوا مسكوه طلعوه ادوا ضربتين، جه عزيز قال لهم سيبوه انت بتحاول تقتلني، انا ممكن دلوقتي اموتك.
بس انا أكيد مش هسيبك هموتك تمشي. يعني. عارف ليه؟ عشان المسلسل يكمل، عشان نكمل 30 انا الحلقه عارف بتاعت ليه، المسلسل. انت عارف ليه. يعني ممكن اموتك انت واحد وانا خارج من باب بيتي بتضرب عليا نار. انا دلوقتي لو قتلتك كل القانون والدنيا والعقل والمنطق في الدنيا اتفعل النفس عادي، بس انا هسيبك تمشي عشان تحاول تموتني تاني او انا بقى اموتك عشان نعمل صراع بس. تمام. احنا كده في الحلقه لسه الحلقه 21. لا بس انا هنجز معاك بقى، اسخن معايا. بنروح بقى بعد كده المسلسل سخن بصراحه. علي كراي زعلان على مطروح. مم. 5 دقايق علي كراي ماشي يتلطم في الحيطه ويقول يا روح يا روح يا روح يا روح، وما بيستلموا جثتها. تمام. جثتها اتفحمت. الحادثه ان العربيه ولعت. تمام. هنيجي لموضوع الحادثه ده بعدين. ماشي. بيخش عليه الفنان عصام السقا، لسه خسر اللي ابنه. بقى اصحابه مش بقى اصحابه، ما بقوش لسه. ايش ماشي. ايش خسر ابنه ودلوقتي خسر اخته. ففنان السقا بيقعد على الارض ويقعد يقول ايه؟ ليه يا رب؟ ليه يا رب ابتلتني كده في عيلتي يا رب؟ ليه يا رب؟ قواد، تاجر مخدرات، تاجر اعضاء، بس ليه يا رب؟ تمام. على فكره بنت مرات اختك دي انت فشختها. يلا انت مديها 90 قلم في المسلسل. ليه يا رب؟ ليه ابتلتني في عيلتي يا رب؟ ليه ابتلتني طبعا استاذ عصام السقا غول تمثيل، ما نقدرش نتكلم عن استاذ عصام السقا ان انا هتكلم عنه، بس ما تقلقش يعني. المهم نروح الدفنه. علي هنجزك عشان الموضوع ممل والله يا اسطى. علي كلاي قعد 3-4 حلقات زعلان، بس يعني قعد 3 حلقات عمال يقول يا روح يا روح. خلاص. علي بيروح الدفنه بيقعد جنب قبرها. خلاص. عز بيقول له قوم يلا يا ابني نروح، يلا يا ابني مش عارف ايه بتاع. بيقول له انا هفضل قاعد جنبها، لا هاكل ولا هشرب لحد ما اروح لها. ده كده واحد زعلان على مراته، بيعمل حاجه في نفسه. ده كده واحد بيعمل الحاجه. ماشي. الجمله اللي بعديها، ولو ما كانش ان انا اقتل نفسي حرام كان زمان قتلت نفسي دلوقتي. طب ما انت اللي بتعمل، ما انت هتقطع اكل وميه عن نفسك لحد ما انت لسه قايل، ما انت يعني طرطر على الكلام. طرطر على الكلام. لا ده في جمله، احنا ما لحقناش طرطر على الكلام، ده احنا في جمله في نفس الجمله. والله ما لحقنا طرطر على الكلام. هو قال له كده، قال له ولو كان ممكن اموت نفسي، لو ما كانش اموت نفسي حرام كان زمان تموت نفسي عشان اخلص. طب ما انت بيقف. ما عليه. الاستاذه اللي تغلب ريهام عبد الغفور في الاداء التمثيلي في موسم رمضان، استاذه لا مش اداء الثعباني، درة طبعا درة. تخش عليه لابسه بينك، هي متجوزه لسه في وهي سيد عمر رزيق. تخش عليه تقول له كان نفسي اجيلك لابسه اسود بس بصراحه ما بيلقش عليا، بيقولوا بيحرر، فجيت لك لابسه كده عشان يبقى شكلي حلو وانا بعزيك. بقاء لله علي خط. ده في المقابر ولا في العزل؟ في المقابر. احنا واقفين فوق قبرها. هو ما فيش مسلسل مش هيروح المقابر. شريره كمل. شريره قوي. تمام. عملت اللي انت عايزاه منه وكسبتي. بتقعد تكتفي في المقابر، فاهم حاجه يعني بنيامين نتنياهو ما يعملهاش. بس هو عارف ان هم اللي قتلوها. ماشي تمام. هو غبي شويه بس هي عربيه انفحمت، اكيد في حد وراه يعني، بس براحتك. انت عارف ان مفيش سبب بورطه في حمل العربيه؟ يعني انا عايز اعرف بقى الطب الشرعي اللي راح يحلل دوت ازاي ما شكش في الموضوع. يا اسطى هم الحادثه عملوها ايه؟ طلعوها من العربيه، حطوا جثتين ناس ميتين وولعوا في العربيه كده، والعربيه واقفه كده في الشارع. يعني ده لو بنزين ولعوا فيها. مفيش حادثه، مفيش تريلا خبطتها فاتقلبت. هو اكشلي الطب الشرعي حتى لو هي متفحمه المفروض يعرف يمين. بس كم مفيش حد شك ان العربيه دي ولعت ليه. دي عربيه واقفه في وسط الشارع، مفيش اي عربيه، مفيش حادثه، مفيش عربيه تانية، مفيش مثلا، مفيش اي داعي، مفيش مثلا عمود واقع، شجره دخلت فيها، فاهم؟ مفيش. طيب اصحى معايا للكلام. الفنانه درة بتطلع من الدفنه، بتطلع على الدكتور عشان روزيه مع عمر رزيق. انا حامل. اوت اول اوف سادن انا حامل. اوكي تمام. ايه ده ميادة؟ هو انت مش بتحمليش يا ميادة؟ مش عارف ايه ميادة. ايه خفيت؟ بترجع تفلق دبايح تقوم له ايه؟ انا هسافر امريكا لحد ما اولد. ليه؟ عشان ابنك ياخد الجنسيه والطب هناك اتقدم. ايوه مفيش، بس انا مسافر امريكا لحد ما اولد. بتغيب 6 شهور باعتبار انها كانت في الشهر الثاني مثلا يعني او الاول يعني، او انت ما منطقش الدنيا معايا. بتغيب 6 شهور بترجع شايله عيل كبير في السن برضو. ماشي شايله عيل بقى، ما التانية ولدت. بهزر انا بهزر. كمل. راجعه شايله العيل داخله بيه عاملين زفه للعيل. انا عايز اسال سؤال، 6 شهور دول ما كانش فيديو كله؟ ما فيش حد عايز يطمن؟ ما حدش شاف بطن يعني. وايه رحت مسافر امريكا 6 شهور وهقطع يعني ايه مسافر امريكا 6 شهور؟ ما
انا طب فين الباسبور؟ مش الواد ده رايح ياخد الجنسيه؟ فين الباسبور؟ مش الواد ده سافر ما امريكا سافرتش خالص يا ابني؟ هي خاطفه روح ما أنا وراحت عارف. قعدت بقى في حته بعيد يعني، ما راحتش امريكا، كانت تروح امريكا فسحه ما هي غنيه برضه، فسحه برضه الموضوع يعني بسيط. فاهم، ما هي فسحه بس معهاش معاها لغة. شنجن. معهاش لغه. المهم عصام السقا، نرجع للفنان المفضل، بيروح لعظيمه يقول له انتوا لو عملتوا كده في روح، يقول له لا ده روح دي كانت قلبي، وبنعمل هنا مشهد موسيقى حزينه نتعاطف مع عظيمه ان هو قد عظيمة ايه كان مش عصام بيحب السقا. روح. ماشي كلام جميل، انت مركز أوكي. معايا في الغباء اللي بيحصل تمام. ماشي. عصام السقا حلقه 27 دقيقه 5، انا مش هقدر، مفيش كلام يوصف مدى عظمه تمثيل استاذ عصام السقا، فانا هطلب من الناس تخش على عليك لايف الحلقه مش 27 سوري ال 22 22 دقيقه 5، اتفرجوا على تعابير الوش، اتفرجوا على ازاي العين بتدي مشاعر، الحاجب بيدي مشاعر، العين بتدي مشاعر، وفي عين نايمه تقريبا، وفي البق بيدي لا لو ما عملتش انت لو عملت كده في روح، انت قعدت تقريبا 4 دقايق ما بيبربش. بس ده طبعا اداء عظيم يعني. محمد خان قال له عايزك تديني، على كده قال له انا اسف لو ما المهم اصل انا الحته دي ما بحبش اكومنت عليها. كمل. خش بص على الاداء التمثيلي. اوكي خلاص عشان نتعلم، لان هو طبعا استاذ كبير جدا في التمثيل. علي كلاي بقى بيفضل قاعد في المقابر خلاص 6 شهور يعني تقريبا يفضل قاعد في المقابر 6 شهور ما ماتت وانت فاهم، بيحاول ما يتحركش من المقابر، يفضل قاعد جنب قبرها. بيتحول لمجنون شراكم، مجنون حركم. باروكه وحشه قوي تمام، شعر كتير وبيمشي بقى على عكاش في عربيه خبطته كده وهو بيعدي الشارع في مره تمام، كان بيشوف حاجه ياكلها وبتاع وماشي مجذوب بقى، تحول لمجذور روح. ماشي طيب لا اله الا الله، في عربيه بتخبطه فبيقولوا ايه علاقته بروح دي؟ كانت وقت قد ايه؟ مده زمنيه يا سيدي هم ما انا بقول لك بقى، احنا بنيجي كل شويه اغنيه رومانسيه 7 شهور شهر عسل، اغنيه رومانسيه 5 شهور بيشجعوه في الملاكمه تمام. بعربيه بتخبطه، بيتنقل على المستشفى، واحد معدي في المستشفى صدفه يعرف كاميليا فبيقوم مكلمها يقول لها ايوه انا لقيت علي، فبتيجي لعلي هو قاعد في المقابر قايل باعلى صوت في الدنيا انا مش هتحرك من جنب قبر روح. فده اللوكيشن بتاعي، ده اللوكيشن انا بعت لوكيشن، هو بعت لوكيشن على الواتساب، انا هنا مش هتحرك، انت بقى فاهم، افتح براكت انا مش لحد بقى ما يحصل حاجه. كاميليا انا بدور عليك بقالي 13 سنه انا قلبت الدنيا عليك. عصام السقا بيشوف بعديها، عصام السقا بقى بيفضل ينزل يسال يا جماعه محدش عارف فين علي كلاي، محدش عارف فين علي كلاي، عزازي بيدور على علي كلاي، كل الشخصيات بتدور على علي كلاي، مفيش حد فيهم فكر يروح القبر بتاع مراته بتاعه اللي هو قايل لكم انا قاعد عند قبر مراتي. انا راجل ما كدبتش والله، ما حدش يلف حتى في المنطقه، بس بيلفوا مثلا فين في الاستوديو هنا بيدوروا عليك هنا ورا الكرسي، ناس كتيره جت تدور ورا الكرسي تمام. حلو قوي الكلام ده. في خطين كده ولاد كلب هعديلك عليهم بسرعه عشان هم مش والله ما فهمش فين، بس هم لازم تعرفهم يعني عشان تفهم بس انا بعاني من ايه. هو ما لهمش علاقه في القصه برضو يعني، انا قلت لهملكش مش هتفق معاك في القصه، بس اقول لهم عشان انا رخم. الحاج منصور يا ميادة انت حملتي خلاص رجعي الفلوس، طبعا فاهمين ده ابن عمر رزق سيف. انت حملتي رجعي الفلوس، لا مش هرجعها، بقول لك ايه انزل اشتغل. بينزل يشتغل على الحاج منصور، انزل يشرف على الشغل، بينزل يشرف على الشغل، بتشوف انها محولاه صبي وبتوزع الرجاله اللي شغالين ان هم يقعدوا يهللوه كل شويه. فكل شويه الحاج منصور يخش يقوم قايل له ايه اجري يلا شيل يلا الكراتين دي يلا من ايه يعني مش عارف ايه، اقف روح اقعد في المخزن امن على الحاجه كده تمام. ده خط ملوش اي لازمه بس عدي الدنيا خلاص. الناحيه التانية عندك جلال اللي خد الكباريه، وريم سامي راحت رجعت له وخلاها تقطع مع اهلها بعد ما اتجوز عليها عمتها. انجز بس معلش، خط مش مهم، خط مش مهم تمام. عايز يشغلها رقاصه عشان يكسرها مراته. تنفع رقاصه؟ مش عارف ارد على شخصيتها تنفع رقاصه ولا؟ ما هي بتقف بقى تقول له انا طول عمري بنت عز، طب اغني، طب امسك حسابات، تشتغلي رقاصه ولا انت تبقى طالق وعيلتك اللي انت بعتيهم علشاني مش هيقبلوكي تاني، فانت مالكيش غيري. فمشهد بقى كل كام حلقه ريم سامي واقفه بقى وسط الكباريه اللي هو بترقص وهي وبقى الناس حواليها بقى بتسكر وبتاع، وهي واقفه بقى حزينه وسط الكباريه، انا ايه اللي جابني هنا وبتاع. ده خط اوكي خلاص ومش اي علاقه بالموضوع. طيب اللي جاي ميادة شوف روح. ميادة بقى بنريفيل ان روح عايشه. تخش على روح. الشوت اللي اظهروا بيه ده
احكي لي كده يا المشهد. ابني هي قاعده في بانيو متكتفه بسلاسل روح 6 شهور في بانيو؟ ما اعرفش بقى، ماشي. مكتفه اكتر من 6 شهور تمام، وولدت خلاص، وهي خدت العيل طبعا ورجعت بيه. بتروح لها هي كل ده ما تعرفش المعده اللي خطفاها، بتقول لها ما رضيتش اقول لك، مش فاكر قالت سبب غبي كده ومش مهم. بتروح بقى تريفيل كده، انت عارفه احنا خطفناك ازاي؟ ما هي اللي انا اتخطفت. اتخطفت. انا اللي اتخطفت، انا عارف انتوا خطفتوني ازاي كويس. تعالي احكي لك، انت لما نزلت ركبتي التاكس، ركبتي مع السواق بتاعنا، بعد كده جم رجالتي قطعوا عليك، وبنحكي بقى وفلاش باك وبنوري المشهد. ما أنا... انت عارفه احنا خطفناك ازاي؟ عشان انا اللي اتخطفت. ركبت التاكس وقلت للسواق يقف على جنبه وما رضيش يقف، فضل مكمل. فاكره والله. انا بتقعد بقى تقول لها انا هسيبك لحد ما تموتي، انا هسيبك مش عارف ايه وكل ده. يا راس السكري قاعده عامله كده اللي هو زي حزينه. طب هي ليه ما تقتلهاش؟ ايه ليه؟ عشان اتشفى فيك. طب ليه هتسيبها لحد ما تموت؟ عشان تشوفك بتقول بطيء، عشان علي يلحق ينقذها يا اسطى، عشان علي يلحق ينقذها. المهم تمام. تقعد يا راس السكري قاعده كل ده، واحده متسلسله في بانيو تمام، اكل بقى الميك اب اعمل ايه بس كم كل حاجه بميك اب، رتوش بقى هنا طبعا بني بقى واسود بقى مطربه يعني. تمام. بيجي لا اله الا الله، بتيجي تقول لها وسط الكلام قعدت تلاقي كل حاجه في الدنيا، هسيبك تموتي من الجوع، وانا هدخل مش عارف هعمل كل حاجه فيكي وحشه. ماشي. وعلي زهر عليك يومين واتجوز عليكي. لا انت كدابه. علي ما يعملش يعني، هو ده اللي فرق. اعتقد انت عندك مشاكل دلوقتي اكبر يعني حاسس ان انت ان علي يتجوز عليك. حاسس ان انت عندي مشاكل اكبر بكتير من ان علي موف دون بسرعه. بالظبط. تمام. بتوقع بقى ان علي موف دون بسرعه وبتاع، وهي ده اللي بيشنعننا يعني. انا متكتفه تمام، مخطوفه تمام، علي جوز لا لحد هنا وخلص الكلام. حاجه منصور. علي بحب قوي في المسلسلات اللي من النوع ده الشخصيات اللي بتقتنع باي حاجه بتتقال لها دي، عارف؟ قرآن نزل، فاهم؟ نيجي لشخصيه جديده اتقدمت لنا بقى. في شخصيه جديده دخلت على الخط، شخصيه عبقريه. انا مش عارف مين الممثله، وهي طبعا استاذه يعني محترمه جدا، بس اللي حصل ده ما ينفعش. اسمها حياه، شخصيه حياه. هو ايه الاسماء دي؟ كم بنت غنيه تمام جدا. عرفتها، افتكرتها. بنت غنيه جدا خلاص. يو ار ماي هيرو. ايوه. بنت غنيه جدا. عندها جمعيه بتاع المشردين، وقاعده مع ابوها بتقول لها 750,000 جنيه عشان اديهم للمشردين. ابوها بيديهم لها. بابي غني جدا، بتقول بابي طول الوقت تمام. ابوها بيقول لها، بتقول له انا هنزل اصور اعلان مع المشردين، بيقول لها بس ارجعي بسرعه علشان انكل مش عارف سمير وابنه جايين عشان عايزين يقعدوا معاكي. بابا انا مش هتجوز صالونات بالطريقه دي. ما هو انت ركز، ما انت يا بنتي مش هتتجوزي صالونات، وقافله قلبك عن الحب ومش عايزه تحبي وتتحبي، هتتجوزي ازاي يعني؟ يا ترى ازاي؟ يا ترى ازاي؟ والله العظيم قالها كده. استنى، هتتجوزي ازاي يعني؟ ايه هتتجوزي لك واحد من المشردين اللي انت بتلحقيهم؟ شبه ابطال الاساطير القديمه اسمه علي كلاي. انا اتجننت والله العظيم. قال لها امال هتتجوزي واحد من مثلا يعني مثلا هتتجوزي واحد من المشردين اللي بتلحقيهم مثلا يعني. يا ترى مين المشرد اللي بعد المشهد ده؟ مين بقى مشهد راح اصور اعلان؟ مين المشرد اللي راح تقف قدام تصور اعلان؟ حاجه عليك. عارف انت الجمله بتاعت اللي هو انا هرتبط باول واحد يكلمني دلوقتي. تكونش كلنا دي كلمه جديده مثلا. بتروح تصور اعلان، بيجي 2 يعكسوها، وهاتي بس الكاميرا دي وبتاع. المشرد اللي قاعد وراها مكذوب، اللي مكسور، اللي مش قادر يعمل اي حاجه بقاله كتير، اللي الراجل جه ثبته في المحفظه والساعه والبتاع وانت ما حكيتهاش يا عم عشان مشهد ازاي ما تحكيهاش؟ من عبد الرحمن فاروق. خلاص ده فاروق عملها فيديو جامد. شاطر عبد الرحمن فاروق حبيبنا. بيقوم يا اسطى الراجل بيقوم بتقوم ضربه بالقلم. الراجل لو انت ايدك عليا بيجي يضربك كده طبعا. ايد مسكته. يا ترى ايد مين؟ ايد مين؟ علي كلاي واقف بيتسند على عكاز، وبعدين مره واحده كده اللي هو بيفتكر بقى بيتدرين بقى في دمه بقى، يفتكر كل حاجه. بيقوم رامي العكاز ورازعهم واحده كروس هوك جاب مكون من العيلين. رجلك طخ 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 طخ. هي كانت حاله نفسيه يعني مش فيها. انت انقذتني، انت جميل قوي، انت شامي قوي، انا عايز الحقك، انا عايز اتجوزك. كان المفروض تقول انا عايز اتجوزك حالا. نقف هنا. دي الحلقه كام كده؟ احنا في ال 24 كده خلاص بنخلص. علي بيقعد يقول لها اللي هو بس يا ست مش عايز حاجه وبتاع، ويسيبها ويمشي ويطنشها وبتاع، وهي بقى تقعد تجري وراه. انا حاسه ان الراجل ده وراه حكايه، كان بيضربهم باسلوب اكنه ملاكم يعني. بتروح علي بيروح لبواب عمارتهم. فين حاجتي علي
بيبدا يروح لبوابه عمارتهم القديمه. ماشي. فين حاجتي؟ تمام. حاجتك فين حاجتي القديمه؟ مع البواب. بيروح البواب هو كده خلاص تعالج؟ ما تعالجش، هو رايح عشان عايز يجيب هدوم ابنه اللي اشتروها لابنه قبل ما يتولد. افتكرها بعد 6 شهور تقريبا. عايز ياخدها ويرجع تاني بقى يقعد جنب القبر يحضن بقى الهدوم. تمام. فهو بيروح البيت ده فين؟ في التوفيقيه. مين شافه؟ معلمه مياده اكيد، يعني مفيش غيرها في المنطقه. بتلم الدنيا الناس عليه، اجمع يا حاره، الحاره بنت الوسط بتجمع طبعا تحت الامر، فهي ب6 تستعد. الحاره بتجمع كلها. بتقف، تقوم مطلع له خاتم روح، تقول له انا عارفه فين مكان روح. عايز تعرف مكان روح فين؟ هقول لك، بس زي ما قلت لك لما قالت له بوس رجلي، قال لها تعملوا لي ايه؟ انا عارف لاي وراح مديها. بس زي ما انت ضربتني تنحني قدامي واضربك. علي راجل مكسور جدا، بيوطي وبينحني. بتقف تقول مونولوج: بصوا يا حاره اللي رجاله ما عرفش تعلموا المناء المعلمه مياده الحناوي مش عارف اسمه ايه، كفها يعلم على وشه دلوقتي. بتروح طبعا في واحد بيجري: يا حاج منصور الحق علي، علي رجع يا حاج، ومياده بتهلهله في الحاره. بينزل: قوم يا علي، قوم يا علي. سيبها يابا، سيبها. هو مش عارف قال له مالوش يابا، سيبها انا موافق. بتقوم راحه لطشه القلم. بيقف يقول لها: فين روح؟ هي بتقول انا عارفه مكان روح. هلطشك يقول لك: فين روح؟ فين روح؟ عند ربنا. هي مش ماتت محروقه، تبقى شهيده، تبقى في الجنه عند ربنا. ادي مكان روح. ما يسالش دره. كل ما حد يقول لها حاجه افلام ديزني القديمه بس كمل. بيقوم كل ده بيحصل، الحاج منصور واقف جنبه، بيقوم يضربها، اللي هو بقى عايز يضرب يتهجم عليها. بيقوم الحاج منصور مكتفهم، وهو دلوقتي مكسح. تمام. لسه ضارب عايلين بس هو مكسح يعني. بيقوم الحاج منصور بيهديه، بتقعد تضحك وبتاخد رجلتها وبتمشي. بعد ما كل ده بيحصل الحاج منصور خلص الكلام. بقالهم ربع ساعه بيقولوا عليك انتوا واقفين تتفرجوا على ايه؟ احنا بس الحاج منصور. الله العظيم. تمام. طيب حياه، عشان ننجز بقى، عشان نخش على الحته المهمه. ماشي. حياه هتروح تاخد علي، تسال عليه في الحاره، ناس بيقولوا ده جدع، بيجي غصب من مكانه، بس ماشي مش فارق والله، ما ركزتش. تروح تسال عليه في الحاره، ناس بيقولوا ده جدع وابن اصول وبتاع ومش عارف ايه وشهم وكل الكلام دوت. بيجي يغندروا يخليه يقولوا ده اغتصب بنته وقتلها، البنت بتاعت دار الايتام. بتروح تقول له مش مصدقاهم، اوت اوف نوير كده، انا مصدقه الحقيقه، يعني قول لي انت الحقيقه، بس انا يعني تعالى بس اساعدك. بتاخده بتوديه دار الايتام. العيال بتيجي تحضنه، اللي هو كان بيرعاهم بقى. بتيجي منظمه دار الايتام تقول له اطلع بره وبتاع، ويقعد بقى عمو علي وبتاع. بيطلع من دار الايتام. قتل البنت. ماشي. بيطلع من دار الايتام، بتاخده ممكن يكون اغلى مطعم في مصر، وهو بهيئته دي، هو شبه مجاذيب السيدة زينب، فاهم؟ بتاخده بهيئته دي وبتخش تقعد معاه في ديت. يعني عم قاعدين دلوقتي بيتكلموا في مطعم. احكي لي يا علي، احكي لي يا علي، الحقيقه فين؟ الحقيقه ان في عيل صغير افتكر من الدنيا 10 حكى المسلسل كله 10 دقايق. علي طلاي بيحكي قصته. المشهد ده خد 10 دقايق، خد 10 دقايق من وقت الحلقه. طيب هو تقريبا ده بيبقى للناس اللي بدات تتفرج من الحلقه 20. المشهد بقى ده تمام. هو علي طلاي بيحكي حاجه حزينه، فانا بلاقي الكاميرا بتبدا تتحرك، وان الكاميرا تتحرك في مسلسل ده يعني ده احنا وصلنا لقمه العظمه. فبتبدا تزوم ان على الشخصيه عشان هي بتحكي حاجه مؤثره دلوقتي، فاحنا بنقرب لها. فهو تقريبا الزوم بيخلص معاهم، فبيبداوا يزوموا قوي. مشهد 10 دقايق. تمام. الحلقه 25. وتقريبا كانوا بيحاولوا يعملوا فيرتيجو بس عملوا غلط. والله العظيم ما بهزر. الحلقه 25 الواد بتاع الكاميرا واقف ماسك العدسه عمال يزوم، هتغص معاه: يا استاذ يا مخرج العدسه خلصت خلاص، اخر الزوم، اعمل ايه؟ ارجع تاني. يقوم راجع: يا استاذ رجعنا ولسه ما خلصت المونولوج، زوم تاني. والله العظيم ما بهزر. المشهد يا اسطى عباره عن الكاميرا عماله تعمل تقرب قوي من وش علي وترجع تاني، وتقرب وترجع تاني، وتقرب وترجع تاني. 10 دقايق انا اعمل ايه؟ ده بقى ايه في لغه، ده ايه بقى في لغه السينما؟ ده ايه بقى الستوري؟ ايه بقى؟ حد يشرح لي. استاذ محمد عبد السلام، حضرتك بقيت بتخترع من كتر عبقريه الاخراجيه، بتخترع حركات كاميرا، فتشرح لي ايه بقى حركه الكاميرا اللي فيها الكاميرا عماله تقرب وترجع، تقرب وترجع، ترامبولين. والله العظيم ممكن تخش في بعد، ممكن انا نفسي اوريها لك. زوم ان العدسه تخلص معاهم، زوم اوت
خلاص خلصت نعمل زومين تاني لحد ما نخلص، يا رب نخلص النهارده. بيحكي لها حكايته، بترد تقول له ايه؟ يا انت علي نبيل نوبل. انت عظيم قوي، انت عامل زي ابطال الحواديت القديمه. معلش اليونان ولا واسمه علي كلاي. الجمله حلو دي حلو. اللي هي روح هتقل. انا بقول لك الجمله دي انا متاكد ان هو اللي كاتبها، بس مش حاسس ان خلاص بنخلص خلاص الحمد اخر لله. حلقه اخر صفحه، مش حاسس ان روحك هتبقى مبسوطه لو انت مش هي كانت عايزاك تلعب ملاكمه وتكسب؟ ترجع تلعب ملاكمه وتكسب، بتجيب له الكابتن سعيد بياخده بالحضن يقول له انا خلاص ادركت بقى. سعيد الكابتن بتاعه اللي بنته اللي هو الحقني علي، ماشي، هو طالع من السجن. ماشي يعني سعيد بيحضنه يقول له يلا مع يا انه بطل. كان قاتل يعني، ما شروع في قتل يعني براحتك. بقى لا سوري في نقطه. عمر وزير راح تنزل، انا اسف ظلمنا المسلسل افتكرتها دلوقتي. ماشي تمام. بيروح كابتن سعيد يحضنه يلا يا بطل نرجع. حلمي الاسود طبعا حد اخيرا بنحلق له الباروكه الوحشه قوي دي، بنشيل له شعره بيرجع بشعره الطبيعي. يبدا بقى ايه، اتقدم اتمرن اجري العب ضغط فاهم نط تشقلب كده يعني. بعد كده بيروح بقى ماتش الملاكمه، بيخش كل الكليشيهات اللي في الدنيا اللي علاقه بالملاكمه اتعملت في مشهد 3 دقايق، ودي عبقريه اخراجيه. بيخش الملاكم اللي قدامه بيمسكوا يلعبوا ام مش ملاكم، الملاكم اللي قدامه بيمسكوا يدعكوا بيقع على الارض. كابتن سعيد بقى اللي هو قوم مش عارف قوم يا علي قوم يا علي، انا مش قادر فاهم. بص ايه يو كان دو ات. بص تقول له علي هتخلف كلامك معايا، انت قلت انك هتكسب، يلا يا علي look at me go and win you are my hero. هو بيسمع الكلمتين دول، بتشتغل موسيقى روك، بيبص وراه بيقوم الواد اللي بقاله ربع ساعه بيدعك في علي كلاي بيقوم هوك يمين هوك شمال جاب كروس، الواد اتقام على الارض بس 10 ثواني تك الواد وقع على الارض. سو فين منين الجمله دي؟ عشان هو اللي اعرفه ان هو مش متعلم. هو مش لقيت، هو انت مش لقيت مش متعلم الكلام ده. يو كان وين اللي انت شايفه ده ما افتكرها كومبو مثلا فاهم يعمله ولا حاجه. ميك سنس. انت حلتي لي شفره الماتش. بس يا اسطى بنروح بتقول له انا بحبك، يقول لها انا واخد بالي بس انا لسه هشوف طيب وبتاع حياه هشوف ده ورا في مخي يعني اللي في مخي. بيروح للاستاذ عصام السقا يقول له انا شاكك على 25 ذكي قوي علي من اذكى ناس الشطار، انا شاكك ان روح اتقتلت. وعصام السقا بقى هنا تحول للجود سايد طبعا خلاص بقى فاهم، هياخد الريفنج بتاع اخته. وانتهت الحلقه 25 الحمد لله. انا مش مصدق ان المره الجايه تبقى اخر مره نتكلم عن علي كلاي، مش مصدقها. بس تعالوا نخش في عرض طلب. الحمد لله انها اخر مره. ربنا ياخدك. You can win you are my hero. ماشي يا صاحبي. عرض وطلب يا اسطى. تعالى بقى ابدا انا عشان تاخد نفس بس كده. والنبي عشان ريقي ناشف. عرض وطلب احنا اتكلمنا عن ال5 حلقات الاولى، ونتكلم دلوقتي ال5 حلقات الثانيه اللي احنا تقريبا كده دخلنا قفلنا فيهم شويه حاجات وفتحنا الصراع اللي هيجي في ال5 حلقات الاخرانيين. فعرض وطلب بالنسبه لي بدا حلو قوي، وحسيت ان ده لو فعلا مسلسل 8 حلقات القصه كلها مبنيه على انها الصراعات اللي قابلتها عشان تعمل عمليه امها، كان ممكن يبقى بيرفكت سيريز مفيش اي غلطه، جامد فشخ. مش معنى كده ان هم مطوا قوي تمام، بس شايف ان هو مع نهايه القصه كده، مع نهايه الحلقه الثامنه التاسعه، كانت المسلسل جامد فشخ. انا خلال الحلقه من الخمسه والسته والسبعه كده حسيت ان الاحداث بتاخد وقت اطول من اللي هي محتاجه شويه سيكا، يعني ممكن نختصر شويه. الصراع اللي بتعمله سماح انور اللي هي سلمى ابو ضيف في المسلسل، حاسس ان هو مش عاجبني خالص، بيفصلني كل ما بيحصل. انا عارف ان احنا لازم نضغط على البطله بتاعتنا انها بتعمل حاجه حرام وحد يقول لها افتكري ان دي حرام وبتاع، بس معمول بقيت من سماح انور فيه، مش عشان اداء او حاجه، بس انا عارف هي شخصيه طالعه بقت بالنسبه لي دلوقتي في المسلسل. فاللي هو يا عم شوف لنا حاجه مهمه نتكلم فيها لو سمحتوا، احنا عندنا صراعات اهم فمحتاج نركز فيها. حلو. فبنبدا دلوقتي نتكلم معاك على احسن مشهد شفته، مشهد كده ريزرفوار دوج يا اسطى. المشهد قبل ما نجيله انا عايز انا مبسوط بيه فشخ. قبل ما نجيله هنتكلم عليه كتير ده بس ارجع قول لي رد على النقطه اللي انا بتكلم فيها. انا شايف ان الريتم ماشي تمام، لان الحلقه اللي وقعنا فيها في الستة والسبعة تمنى
راحت مطلعه. الحلقه دي كان هدوء ما يسبق العاصفه. ماشي. انا ما ينفعش افضل ريتمي عالي لان كده العاصفه اللي جايه دي مش هيبقى ليها معنى. فانا كنت محتاج، احنا كان عندنا تصاعد قفلنا خط العمليه، محتاجين الدنيا تهدى شويه علشان نقوم مطلعينها مره واحده. فاهمك. وانا ما عنديش مشكله مع ده، عارف ان ده بيخلي في حلقتين ميتين شويه، لكن محتاجه اتكافئ وانا اتكافئت معاك. المشهد بتاع البيت بتاع الفرح، والفرح شغال، والديزاين بتاعه ان في فرح فوق وان هم تحت، وان كل المصايب ابتدت تتجمع عليهم في حته واحده بشكل سطل لذيذ منطقي جدا يحصل. انت فاهم المشهد دوت في كام شخصيه بتتكلم بشكل ما، وفي كام شخصيه ليها دور، وفاهم اخراجه صعب ازاي جدا. بس لا يا اسطى، محمد سامي يقدر يعمل ده بكل وهو رافع شايل ايده كده، يا عشان بس نبقى متفقين يعني. ايوه استاذ نصار اللي نصار. تعال شوف عمرو موسى اللي يعني ما شاء الله هو مخرج لسه بيبدأ، وعمل مشهد بالنسبة لي بمسلسلات كاملة. اقسم بالله المسلسل لو معمول ده بس اللي اوت والسيت اب بتاع المسلسل كله من اوله لاخره، انا كنت ممكن اطلع اطبل رايح جاي للمسلسل. مشهد الحلقه الثامنه يا اسطى من اول ظهور مصطفى ابو سريع انا انفاسي كلها محبوسه بالظبط. بس اول ما طلع في الفرح وكل ما تفتكر ان دي التعقيده اللي الدنيا بتبوظ عندها، تلاقي في تعقيده ازيد قطع وبعد كده تلاقي في تعقيده ازيد، بعد كده تلاقي في واحد اتقتل وفي جثه نخلص منها، يا لهوي. بالظبط. فانا عرض وطلب، انا بس انا عايز اقول حاجتين عنه. انا لو كمل على المستوى دوت ممكن يبقى احسن من العين السحريه، اتفق طبعا. وانا عايز اقول ان انا موهوم ومنبهر جدا بسلمى ابو ضيف. ليه؟ عشان انا عمري ما بصيت عليها من المنظور ده يا اسطى. هي في هيبتها كانت كده، ما كانش المساحه دي، ما كانش طبعا عندها، ما كانش مطلوب منها تدي الرينج ده من المشاعر، ما كانش مطلوب منها تبورتري كميه المشاعر المختلطه دي، ما كانش شخصيتها معقده. شخصيه سلمى ابو ضيف كتابيا معقده قوي. لا معقده، عليها حاجات متقلاها. هي فيها تعقيد بس انا مش جديده يعني، ده نقطتي. بس شايف تعقيد جاي منين؟ احنا عندنا تعقيد موضوع امها، عندنا تعقيد موضوع الفلوس، وعندنا تعقيد موضوع الاكتئاب اللي عندها، وتعقيد اللي هي بتحبه اللي بيتجوز، وتعقيد ابنها الميت واخوها اللي هي الكبير اللي هي بتبقى خايفه عليه، اخوها اللي هي خايفه عليه. كل ده هي محتاجه تظهر، وكل دي انواع مشاعر سيئه. لا وفي الشغل بتتهان وعندها اصحابها فيها مشاكل. لا كل دي مشاعر، مش بس مشاعر خوف او مشاعر قلق او مشاعر زعل، كل دي مشاعر يعني اللي هي مطلوب تعمله كممثله وهي خايفه على اخوها، غير مطلوب منها وهي عامله فلوس، غير مطلوب منها وهي خايفه ان امها وفي تعقيد ان امها بقى تقفشهم. اساسا انا مش شايفه مبوخ المسلسل، انا شايفه مزود التنشن. بس اللي حصل حلقه الثامنه دوت يتدرس اخراجيا ويقول ان احنا عندنا مخرج تقيل قوي. بص البوزيشن بتاع كل شخصيه واقفه فين، البوزيشننج بتاع الشخصيات كلها محطوط بشكل عبقري، اختيار كل واحد واقف فين، والكاميرا وهي بص على واحد التاني واقف ازاي، ووضع انا باصص لفين في الكادر بتاعي وانا بكلم انهي شخصيه. دايناميك بشكل مرعب. المشهد فعلا ده ممكن يكون اكتر مشهد تعبهم في المسلسل، انا متاكد ان ده اللي حصل. في بقى لقطه حركه كاميرا بتاعت انا طبيعي لو حد بيعمل مشهد زي ده، مشهد بتاع علي صبحي لما هيبدأ يتحرك عشان ينط يضرب الراجل، اتعمل مع في توقيت حركة كاميرا عبقري. يا ابني انا اصلا عمال ابص، هو هيجري، هو هينط، هو هيضرب، بيتحرك الكاميرا وفجأة سطل فشخ في اخر الكادر هو بيخرج في واحد بيجري. انا اسف، ده مشهد بمسلسلات كاملة والله الدرس اخراجيا جدا. ده مشهد اخراجيا على مستوى عالمي. ريزرفوار دوجز انا ده اللي انت فاهم انا يعني انا بحط ريفرنس عامل ازاي تارانتينو، فده اللي انا بقول عليه في المشهد ده. فالمشهد ده بعيدا عنك كشخص، انا بتكلم كفيلم وريزرفوار دوجز فيلم يعني. فلا انا المشهد ده كيفني قوي. تعال نتكلم بقى خلاص. بالمناسبه المشهد، الحته بتاع حركه الكاميرا والطريقه بتاعت المشهد ومدى جوده المشهد خلت ان اللي حصل اللي هو يعتبر كليشيه، واحد ماسك مسدس فخبطت في الراجل اللي احنا اهم واحد واقف في المكان، مع انها كانت ممكن تيجي في اي حته تانية. دي كليشيه شويه، بس عشان كل حاجه تانية حلوه تمام حلو. انا مش شايفها كليشيه بس، وهتعمل شويه تحديدات وهتسوي مش شايفها كليشيه، شايفها كليشيه واحد ماسك مسدس هتضرب جاي ده ما كانت ممكن تضرب في الارض عادي يعني. وعامه كانت ممكن تيجي في شخصيات تانية تعمل مصايب اكتر عادي يعني. بس فانا مش شايفها كليشيه، بس ماشي كمل. فبس انا دلوقتي تعالى بقى نتكلم ما بعد الحلقه الثامنه. احنا كده اتكلمنا ان الحلقه السادسه السابعه دي كانت فيها ايه، الثامنه قفلت عليه قوي. تعالى بقى التاسعه والعشره، ايه رايك فيهم؟ التاسعه والعشره يعني ابتدينا نقفل خطوط، ابتدينا نطلع في خطوط، ابتدينا نخلي يبقى عندنا لغز جديد، مين اللي قتلوه.
حاسس المسلسل شددني. بص انا مش دود اشوف اكمل حلقه 11 و12. انا عايز اعرف ايه اللي هيحصل اشوفه يعني، اول ما ينزل عايز اخش اشوفه. اللي انا بتكلم بقى فيه، بص يا سيدي، التاسعة وال10 تمام، اللي انت بتقوله قفلنا خطوط تانية كتير وبدانا نظهر حاجات تانية، بنزرع كويس قوي، لان احنا اوريدي الشخصيات دي موجوده من بدري، مش فجاه كده بيطلعوا من العدم. التاسعة كنت بتكلم بس على التاسعة وال10 في نقطة ان ده تقريبا برضو احنا ده اكت تاني من المسلسل. يعني فاكر لما انت سيت اب 3 اكت، ده اكت جديد بيتقفل وبنفتح واحد تاني. فهو حرفيا كل جزء كده متقسم باكت، فده اكت بينتهي وبندخل في الاكت والله الجديد. انا عبقري ان انا من اول 5 ساعات اقول لك انا حاسس المسلسل دوت هيتم اخراجه بشكل الاكت. ده حقيقي اللي والله انا حصل، لان عبقري. نهايه الحلقه انا ال10 عبقري. بالظبط انا جامد فشخ. هو احنا عملنا تعقيد وصراع وناس وكله مع بعض، والحلقه الثامنه الحلقه التاسعه بنحزن، ال10 بنقفل القصه دي ونعمل شويه نزرع بقى نفتح للحاجات خط جديد. الخط اللي جاي جديد. دي مش دايما حلوه، يعني مش دايما بحبها ان انت ما تحسش ان المسلسل على بعضه لا كله. بس انت حاسس ان هو على بعضه. ما انا بقول لك مش دايما حلوه، بس هنا معموله ليه؟ حلوه عشان احنا بنفتح خط جديد already وشخصياتنا مبني. معبأة باللي حصل قبل كده. يعني شخصياتنا مش شخصيات فريش، هي معبأة وتصرفاتها مبنية على حصل في الاكت اللي فات. ده حقيقي. فهم كلهم مربوطين ببعض بأهم عنصر في الكتابة وهي شخصياتنا. عرض مصطفى طلب. بسري هيرجع تاني للصوره، هيشتغل معاهم في اخر 5 حلقات. هنشوف بقى الفرقه دي هتعمل ايه قصاد الخطر اللي تقريبا دي الرئيسه او المنظومه بقى كامله بتاعه البيع الاعضاء وبتاع، فده الهيد. فاحنا دلوقتي داخلين على ليفل الوحش عشان نفايت الجريمه او المنظومه دي. فلا عرض وطلب لذيذ قوي، رتمه حلو جدا. حته الابس اند داونز دي تمام، ما عنديش معاها مشاكل كبيره. بس لما نيجي نحطه قدام نرجس انت بتحس ايه؟ لا ده هو شديد اكتر من نرجس يا اسطى. انا قاعد مستني نرجس هتقبض عليا امتى. والله تكنيكلي نفس الموضوع في عرض وطلب يعني، في اي تكنيكلي نفس الموضوع في اي مسلسل في رمضان يعني. بس ما علينا، خلينا نعدي النقطه دي بسرعه. بس نرجس اللي هو انا قاعد اللي هو الحاجه اللي هو بيقول الحاجه بالحسب، نعدي بسرعه، عدي ما تقفش عندها، ابوس ايدك عدي بسرعه. بس نرجس هتتفقسي امتى؟ ممكن يكون نرجس عشان الخنقه اللي عاملها لنا دي. حاسس انا فعلا ببدا حلقه نرجس خايف يعني ببداها كده اللي هو انا تمام دلوقتي اقدر اتفرج على المسلسل ده ولا لا. عرض طلب اخف شويه، اللي هو عادي ممكن افتحه عادي، ما بقاش مركز انا حالتي النفسيه عامله ازاي. نرجس لا، انا هبدا اذا انا تمام، حياتي كويسه، عندي 2 3 فاضيين قادر استحمل النكد اللي هيحصل لي دلوقتي. فده الفرق بينهم. بس انا مش شايف بعد كبير قوي. جوده الاخراج في الاثنين عبقريه بالنسبه لي، مش حاسس انا ان في حاجه كده مش مشكله. انا بس ده انترتيننج اكتر. بالظبط. حلو عرض وطلب محمسني اكتر، انترتيننج اكتر. نرجس انا بتفرج على قصه حلوه جدا، بس يعني ده اخر حاجه اشوفها في يومي. صغيره يعني الحدود بتاعتها وعدد شخصياتها وكل حاجه صغيرة. يعني مش هتتفجر. عرض وطلب عنده فرصه ان هو يتفجر في حته انا عمري ما افكر فيها. نرجس اي حاجه يعملها لو قعدنا حزقنا دلوقتي هنفكر ان هي ممكن تحصل. فاهم قصدي؟ عرض وطلب انا مش عارف اتوقع ايه اللي ممكن يحصل بالظبط. فده قصدي لما قلت انا مستني نرجس تقبض عليها. طبعا كله هتقبض عليه بس طيب نقفل الحلقه عشان انا حاسس ان انت تهرتب بالكلام. ها لا انت زي الفل. انا زي الفل. طيب يا صاحبي انت تمام مع السيزون بقى. في النص التاني كنت عندك برضو ستيتمنت كده على مسلسلات رمضان السنه دي او الموسم الرمضاني. خلينا نخليها في الاخر لما نشوف الدنيا هتقفل ازاي. بس أوكي. انا شايف ان ده ممكن يكون اسوأ موسم رمضاني عدى عليا. طيب احنا قلناها في الحلقه الاولى قبل رمضان او في قلنا ده بدايه هيبقى أسوأ رمضان، موسم. ودلوقتي بنعيدها تاني. اسوأ موسم ما فيهوش حتى عين سحريه اللي انا قعدت اقول فيه شعر. لما عريت ابص شويه تفاصيل وبرضه سمعت اراء كتير، شكرا. ابتديت اخش مش اكيد رايي طبعا، اكيد رايي طبعا. باشا ما سمعت مهدي بيتكلم عنه هو ما فيش غير مهدي يعني اللي تسمع كلام. ما هو قال اولموست نفس الكلام، بس قاله بطريقته لذيذه عشان مهدي انا بحبه. بس عشان بحب مهدي اكتر منك. طب المهم يعني ايه اللي في الادب؟ المهم يعني الوسخ. فهو موسم مخيب للامال. ده حقيقي. بس انا محفزني. بعيد عن المخيب للامال، انا عندي 2 مخرجين جداد مسطره بالنسبه لي. احنا طلعنا منه لا والسدير مسعود. هنتكلم احنا طلعنا مكاسب كتيره جدا على مستوى الممثلين واداءات كتيره. سماح انور على فكره انا مبسوط بيها قوي، موجوده في 3 مسلسلات يعني. رجعت تاني في 3 مسلسلات، كل واحد حط فيه اختلاف كده بسيط ما بين شخصياتها. مسطره. لان بالنسبه لي ممكن تكون هي افضل في كل المسلسلات السنه دي. طيب ده بالنسبه لي. مستر فاروق حبيبي، احب اشكرك على وقتك. احب اشكركم على وقتكم. احب اقول لكم حاجه ما بقولهاش بس انا حسيت ان انا ابتديت لازم اشحتها بقى شويه منكم. ممكن سبسكرايب
معلش انا نفسي عزيزه شويه ما بقولهاش كل حلقه، بس حاسس انا هقولها المره دي. الحلقات بتنزل فيوز وكومنتات ومفيش يعني ممكن لو انت شايف البودكاست ده جميل تبدا يعني تزقنا شويه عشان يعني يا جماعه زق معايا اليوم، زق مع اخوك اليوم. الموسم ده بيخلص واحنا لسه واقفين عند ال 3000 وشويه سبسكرايبر. ممكن نزق الدنيا شويه معلش. الدنيا هتقف بعد رمضان؟ ايه هتقف بعد رمضان؟ هعمل حلقتين 3 الحلقه الاخيره هتتاخر شويه انت فكرتني عشان عايزين ايه عايزين نعيد. ما هم يعيدوا ما انت ما هم عايزين يتفرجوا على الحلقه. لا احنا هنأخر الحلقه تصور بعد العيد. عايزين نهدى في ايه ده. احنا ده انا بشوف فاروق اكتر ما بشوف ابويا وامي في رمضان. لا فاهمك. بس يا ريس يلا بينا تؤمني باي حاجه نقول كلمتنا الاخيره. يلا بينا. هي ان أمريكا يا قلتش وسخ ده وسخ. خلاص نعيدها عشان متعود ان تمام. أمريكا وإسرائيل.